كيف يحدث الشخير؟ في الحالة الطبيعية، عند التنفس، يمر الهواء مباشرة عبر الأنف والحلق بسرعة كبيرة، ويزود الجسم بالأكسجين في الوقت المناسب. عندما تتغير الجدران، مثل وجود عوائق أو انحناءات في الجدران، فإن دوامات الهواء تخلق اضطراباً، مما ينتج عنه الصوت. بالإضافة إلى ذلك، قد تحدث تقلبات في الأنسجة الرخوة، مثل اللوهات الحنكية، مما يؤدي إلى تضخيم الصوت. شكراً على المشاهدة. لا تنسى الاشتراك في القناة وعمل متابعة لتستفيد إن شاء الله.